عسلامتكم مرحبا مرحبا بكم معي في فيديو جديد. نتمنى كامل بخير وعلى خير. راح نشارك معكم un sablé très facile parce que la pâte اللي درتها عجبتني بزاف، حبيت نشاركها معكم. المهم نبدا بسم الله بالمقادير تاع la pâte sablée. عندي 250 غرام تاع الزبده، وعندي كاس sucre glace. هذا الكاس يفت 125 حتى 130 غرام تاع السكر glace. عصرتهم bien sûr، السكر glace لازم يتصرط. هنا جبت ال batteur وعملتو، ضربت الزبدة مع السكر، ضربتهم مليح مليح pendant 2 minutes. لازم تضربوها مليح مليح هذيك الزبدة مع السكر glace باش كان يذوب ويتجانسو وتولي طرية la pâte. هنا هذا هو السر تاعها تاع الصابلي، لازم نضربوا الزبدة والسكر glace مع بعض بال batteur مليح مليح. بعدها راح نزيد معها حبه تاع البيض و la vanille ونخلطوهم مليح مليح. كل ما نزيدو حاجة نخلطوها بال batteur مليح مليح. راح نزيد معاها كاس تاع المازينا تاني، نسردوها مليح مليح. لازم اي حاجة ندير نحطوها نشفو لازم نسردوها. هنا تحبوا تزيدوا معاها الكاكاو، تحبوا تعملوها noir ديروا ال noix de coco ونقصوا شوية من المازينا وشوية من السكر. هذه هي. وفي la levure chimique، في خميرة الحلويات، لازم نعملو كما وريت لكم على راس معلقه تاع la levure chimique، تكون شوية مسحه، ما تكونش معمره بزاف، غير باش تجي le sablé تاعنا يجي طري. هنا وتزيدوا معاها la vanille bien sûr. تحبوا تزيدوا قرصة تاع ملح زيدوها كما حبيتوا، انا ما درتهاش، ما استعملتهاش. وزيد معاها الفارينة. هنا الفارينة انا ما حبرتش، ما كنت نعمل coupe directement بال plat. تحبوا على حسب عيني ميزاني تجيني حل 3 كيسان ولا 4 كيسان. المهم نتوما شحال ما تعملوا بشوية بشوية حتى تلمكم كامل la pâte تاعكم، ما تكونش تتلاصق لكم في يديكم. لازم la pâte تكون ناشفة، كي تشوفوها ما لصقتلكمش في يديكم تما تحبسوا الفرينة. هنا بعدها لازم الفرينة، لازم la pâte ما تعجنوهاش بزاف. هنا انا خليتها تريح حل quelques minutes، 2 minutes ولا. بلا ما وجدت ال plan de travail potager تاعي، خملتو كامل، خليتها تريح. هنا جبت plastique، plastique بزاف يساعدني في التورق باش تجيني بزاف سهلة وتجيني très simple. هنا رايحة نطبع بالمدور، تحبوا مدور، تحبوا carré، ovale، كيما حبيتو نتوما. انا حبيتو نكون مدور، ماشي كبير بزاف ماشي صغير بزاف، باش يجوني حبيبات يجوني normal. هذه هي. هنا جاتني هذا الصابلي جاني قيحل، جاتني زعما حبه ما حبه، جاتني 30 حبه ولا زعما تجي 60 حبه، نلصقوهم مع بعض تجي 30. هنا كي يجيكم بقاو هذوك les déchets ما لازمش نعجنوهم، نحطو حبه فوق حبه ونلصقوهم، وجينا كي نورقوهم جينا مسرحه. هنا لازم نشعلو الكوشة تسخن لنا، تسخن كي نجي نورقو نشعلو الكوشة تسخن لنا. وكي نطيحو الصابلي تاعنا لازم نغسلو شوية الغاز، وكيما شفتو جاتني dorée. هنا في المونتاج انا عملت la crème chantilly، طلعت la crème chantilly نتاع شوية ثقيلة، عملتها ثقيلة يعني كي تشوفوا تقلبوا ال bol تاعكم ما تهود لكمش la crème chantilly. كما كتشوفوا هنا les fouets la crème chantilly ما هودتش. هنا تحبوا ديروا لها الكراميل، تحبوا تخلوها هذيك ناشفة normal. المهم انا كنت عملت les sablés، لصقتهم la crème chantilly وشوية لصقتهم la crème au beurre، يعني عملت شوية la crème chantilly وشوية la crème au beurre. علاش انا بدلت؟ في الاول عملت la crème chantilly c'est vrai، mais من بعد خفتها la crème chantilly خفتها تسيل ولا الصابي تاعي كامل ينتحلوا لي. انا خممت قلت نسي la crème chantilly ونخليها في ال frigidaire ت reposer quelques minutes. انا كنت عملتها في النهار ومور الفطور كانت كي خرجتها la crème chantilly حكمت روحها bien، حكمت روحها مليح مليح. انا la crème chantilly كنت عملت غير شوية mais كملت لي، ما حبيتش نخدم واحدة اخرى، عملت la crème au beurre. المهم كي شفت la crème chantilly c'est bon ريحت الحمد لله، mais la crème chantilly ما تسيل ما والو، parce que déjà عملتها ثقيلة، mais انا شفتها خفيفة انا خفتها تسيل لي ولا عليها كملتها، ما حبيتش نكثر بزاف la crème chantilly. هنا تحبوا تعملوا la crème chantilly برك ولا ديروا كراميل، كاين تحبوا تعملوا كراميل، تحبوا تعملوا هنا في الوسط كراميل مع الجوز، تحبوا تعملوا شوكولا، تحبوا تعملوا cerises. هكا des cerises، fruits confits، fruits confits. المهم اللي حبيتوها نتوما، كاين بزاف انواع تاع les gelées كامل. هذه هي، تحبوا تعملوا تاني chocolat، les pépites، كيما حبيتو. انا des fois كي يكون هكا نخدم في sablé، des fois تلفلي. انا شدت نفسي، عملت صف نعمرو ب la crème chantilly، الصف نخليه خاوي باش من تما نحط من الفوق باش تجيني حساب نيشان. هذه في السينيه الاولى عملت حساب نيشان. في السينيه الزاجه كي هادو نحيتهم وعملت سينيه الزاجه، غلطت، كنت راح نعمرهم كامل ب la crème chantilly و caramel كما كنت تشوفوني، عملت الصف معمر، الصف لا، باش تما ونحط باش نعمل حساب نيشان. في السينيه الزوجة كنت رايحة قريب نغلط باش نعمرهم كامل ب la crème chantilly، وكي نجي نحط الفراغ من الفوق ما صيرش. الحمد لله، عبيت مع روحي، عبيت، كنت صايمه، vrai صايمه عيانه، عبيت مع روحي وخليت شوية ومزيان، كان عندي شوية في القابصه وحطيتهم فارغين، حطيتهم من الفوق. هذه هي. وفي la crème au beurre، كما قلت لكم، la crème chantilly عملت شوية برك باش نشوفها كيش تجيني، mais جاتني غاية الحمد لله. la crème au beurre خدمت، عملت 125 غرام تاع الزبدة في نص كاس تاع sucre glace مع la vanille ولا l'amande تاع goût تاع l'amande douce. انا عملت amande douce، goût تاع amande douce. مهم عملوا un goût. هنا في la crème au beurre لازم تعملوا un goût différent باش ما تجيكوش غير بنة الزبده، فهمتوا؟ لازم ديروا هنا un goût، ديروا goût citron، goût caramel، ديروا la vanille، تزيدوا مليح باش ما تجيكمش غير بنة الزبده. هنا لازم تخلطوها مليح مليح، هنا غادي تولي تطاير لكم، ولكن غادي كي تعملوها une vitesse قليله تولي تضربوا مليح مليح بال batteur. هنايا الزبدة كامل تلم لكم مع السكر glace، ولازم تهودوها مرة على مرة باش كامل تلموها، parce que انا كنت عامله قليله، زبدة قليله. هذه هي، انا كنت عملت زبدة قليله عليها كتطاير لي. من بعدها راح تولي crème au beurre، تولي شابه بزاف. هذه دائما نعتمد عليها ونعملها غير هي. هنا عملتها les poches à douille، هادو la poche à douille jetables، كنت نشريتهم paquet فيه je sais pas شحال، mais يعمل 30 mille. هادو paquet فيه هو هما صغار، paquet فيه بزاف. هنا la même chose، هنا ما كانش عندي حاجة اخرى نعملها في الوسط، كنت عندي غير كراميل، كنت حابة نعمل حاجة goût واحد اخر في الوسط، mais معليش ما كانت عندي حاجة اخرى. تحبوا اي حاجة عملوها في الوسط place caramel، يعني كنت حابة نعمل في الاول كراميل، في الزوجة ما كانش عندي حاجة اخرى. المهم انا عملت caramel، la même chose. هنا ذوبت chocolat blanc، كنت ندوب chocolat blanc، chocolat noir باش نعملها كيما الميلفاي. حبيت الديكور كيما الميلفاي، حبيت زعما حاجة simple. هنا الشوكولا لازم كي تحملوها فوق bain-marie والماء يكون يغلي، لا بغات تكون عندها شوكولا عادة ما دابتش تنحيوها من فوق الغاز، فهمتوا؟ هذه هي باش الشوكولا ما تخسرلكمش. كي تشوفوا الماء يغلي والشوكولا بدات تذوب، نص ساعة تاع الشوكولا بدات تذوب، نحيوها وزيدوا تخلطوها مليح مليح بيديكم باش تذوب لكم كامل الشوكولا. ما تخلوهاش فوق الغاز بزاف، ماشي حتى كي تذوب لكم كامل الشوكولا وتخلوها فوق الغاز، لا، خاصكم تنحيوها من فوق الغاز، تخلوها à côté. déjà الماء سخون، تبداو تخلطوا مليح مليح. كي تكمل لكم تزيدوا واحدة اخرى باش تكملوا الشوكولا. الشوكولا ما خاصكمش تخلوها فوق الغاز، ولا كانت عندكم ثقيلة ديروا لها شوية زيت وخلطوها. هنا في الشوكولا كنت راح ندير chocolat noir، mais ما كاش كامل يتصور لي، اللي يعيطوا لي في التليفون ولا الفيديو ينقطع. هذه هي، كنت انا عملت خطوط عملتهم بال cure-dent باش تجيني الشكل تاع الميفاي. لازم تكون الشوكولا تكون نشفت مليح مليح عاد باش تخبيوهم. كي تكون تخبيوهم في les boîtes، عملوا بين étage و étage، عملوا حاجة تاع بلاستيك. هذا الصابلي جا بزاف هشيش، بزاف شباب. ان شاء الله تسيوه ويعجبكم، وما تنسونيش بال j'aime، commentaire. مع السلامه، شهية طيبه، صحة عيدكم، مع السلامه.